مساء الورد والياسمين البنات، وش راكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا بألف خير. رجعت لكم بعد غياب قصير مش طويل بزاف. جبت لكم اليوم واحد الطبق مختلف شوية، ان شاء الله يا ربي يعجبكم، اللي هو عصبان بالبصل وطماطيش بالمشتون. ان شاء الله يا ربي حيعجبكم، ماشي بالرشته كما فين نخدموه. جبت لكم هذا الطبق جديد، ان شاء الله يا ربي حينال اعجابكم وتعجبكم ويجربوه، يجي بزاف بنين صدقوني. من العصبانات اللي كانوا قعدوا لنا من العيد، اذا قعدوا لك شي عصبان اروح اخدم هذه الوصفة. نقول لكم تبعوا la vidéo الاخر، وان شاء الله يا ربي الوصفة تاع نهار اليوم حتى اعجبكم. هنا نبداو يا بنات كيف كيف. عندي هنا كمية تاع البصل يكون هكا مقطع كما راكم تشوفوا. عندي جوج عصبانات حنطيبهم. درت الزيت كما تعرفوا كامل، نحمس مليح هذاك البصل مع العصبانات تاع هنا. ان شاء الله يا ربي هذا الطبق راح يعجبكم، يجي بزاف بنين. نقول لكم اللي تخرج القناة ديروا لنا j'aime واشتركوا في القناة وخلونا لنا commentaire اذا عجبكم، قولوا لنا في les commentaires اذا جربتوه. درت فلفل كحل شوية تاع فلفله ونخليه يتحمس لي مليح هذاك البصل حتى يذبل شوية. درت الملح بطبيعة الحال، خش الملح دائما ننساه، ما على باليش على فقررت نسبق فيه باش هكا ما ننساهش وتجيني ماكله مسوسه. نحمس مليح هذاك البصل تاعنا مع جوج عصبانات. لهنايا كنت نقيت المشتو تاعي ودرتها تغلي، ونخلوها حتى طيب مليح، يعني ما تخلوهاش خضرة، طيبوها مليح. درت لها شوية تاع الملح وخليتها طيب. نعاودو نوليو للطبق تاعنا. هنا كي كان دبلي هذاك البصل المليح ضفت جوج حبات طوماطيش طيبين مقطعين مربعات ماشي مسكرفجين، ونخليها تكمل الطيب معهم، شغل تتحمس معهم. من بعد حنمرق ونخليها تكمل الطيب. يعني هذا واش فيه، ساهل ماهل. تبعوا la vidéo الاخر باش تعرفوا كامل التفاصيل تاعها، وعلى بالي بلي اذا جربتوه راح تنجحوا فيه. الا هنايا نخليها تكمل الطيب يا البنات، نمرقوها بالماء سخون ونتلاقاو فيما بعد. نسيت هنا باش نقول لكم درت حبه ملعقة طماطم مصبره حلحلتها في شوية تاع الماء وضفتها لها. بعد ما كان طابوا لي العصبانات تاعي نحيتهم هكا في طبسي وحدهم، وهاي اللي هنا هذاك البصل اللي كان تحمس معاه مع الاول فرغته في طنجره باش نكمل نطيبو كيف كيف الطبق هذايا. نكملو نديرو البصل، عفوا نسبقو نديرو قبل هذيك المشتو تاعنا اللي كان طابت كامل، نستفوها كامل فوق هذاك البصل اللي كان طاب مع الاول. من بعد واش راح نزيد ندير، حنزيد نقطع زوج حبات تاع بصل، حنزيد نستفهم من الفوق. دوك تشوفوا كنت قطعت جوج حبات وستفتها كامل فوق هذيك اللوبيا تاعنا مع حبيبات طماطيش هكذا، ونستفها كامل. ومن بعد نغطي عليها ونخليها تكمل هكاك تكتك شوية. من بعد كي تكتك هكاك شوية نضيفوا لها هذوك العصبانات تاعنا. دوك نوري لكم هنا كي تكتكنا شوية ضفت هذاك العصبان تاعي. هنا كما نخليها كي يتجمر شوية ونشوفوا ان شاء الله واد في نهاية الوصفة. لهنايا الطبق تاعنا لنهار اليوم اللي كان عبارة على كما شفتوني كامل اللي طيبناه كيف كيف، عصبان بالمشتو والبصل والطماطيش. الله يا ربي يكون نال اعجابكم. شوفوا الله الله ريحه تجي منه واحد الريحة. اللي يحبوا العصبان صراحة تجي بزاف بنينه اذا جربتوها. نقول لكم يا البنات ان شاء الله يكون نال اعجابكم هذه الوصفة تاع نهار اليوم. هنا فتحت لكم هذيك العصبانه ما تشوفوها من الداخل. نقول لكم وصلنا لنهاية la vidéo تاع نهار اليوم. كانت هذه الوصفة، نتمنى يا ربي تكون نالت اعجابكم. اذا عجبتكم خونا.